ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال يا رب. النهارده هنعمل مع بعض بقى حلا سهل وسريع اقتصادي، مكوناته كلها موجوده عندك في البيت. مميزات الحلو بتاعنا بقى انه في نص ساعه هيكون جاهز معاكي، وهقولك ازاي طبقه الجيلي تمسك معاكي بسرعه وفي منتهى السهوله. فتقدري تعملي بقى الحلو بتاع النهارده كده في رمضان كتغيير كده عن الحلويات الشرقيه بدل الكنافه او البسبوسه. عايزه اقولك الطبقات بتاعته في منتهى الجمال بجد، متماسكه جدا. التجانس بتاع الطبقات وطعمها خطير بجد، متاكده انها تعجبكم. ويلا بينا نسمي الله ونصلي على الرسول. بس لو لسه اول مره تتابعيني يا ريت ما تنسيش تعملي لايك وتعملي اشتراك عشان يوصلك كل جديد معانا باذن الله. ولو بتتابعيني على الفيسبوك يا ريت ما تنسيش تعملي لايك وتعملي شير كتير عشان يوصلك كل جديد انتوا وحبايبك. ويلا بينا نبدا وصفتنا ونشوف عملنا الجمال والحلاوه دي النهارده ازاي. الاول كده طبعا انا هجهز معاكم البايركس بتاعي. انا معايا هنا البايركس، ممكن تقدروا تستخدموا طبعا اي كوبايات او اي قالب عندك، مفيش اي مشكله. ومعايا هنا البسكوت بتاعي، انا استخدمت هنا 3 بواكي من البسكوت. استخدمت باكوين من البسكوت اللي انا بوريهولك دلوقتي، وباكو بسكوت من الشاي العادي. انا بقى جبت هنا نص كوبايه من الحليب، وهبدا اسقي البسكوت بتاعي بالحليب بتاعي كده. طبعا تقدري تستخدمي اي نوع بسكوت انت بتفضليه، بس انا بصراحه النوع اللي انا وريتهولك ده يعتبر من اكتر الانواع اللي انا بفضلها دايما في الوصفات بتاعتنا. انا كده هركن بقى البسكوت كده على جنب او البايركس بتاعي. هجيب هنا معايا حله هضيف فيها 2 كوب من الحليب، واضيف عليهم معلقتين كبار من الكاستر، وهضيف عليهم معلقتين كبار من السكر، وكيس من الفانيليا. تقدري طبعا تستغني عن السكر، مفيش اي مشكله، بس هو السكر بتاعها بصراحه كان مظبوط جدا. معلقتين مش كبار قوي يعني، ما تكونش مليانه للاخر. وهرفع طبعا الحله بتاعتي كده على النار، هديلها تقليبه كده في الاول وبعدين ارفعها على النار. واول ما بتبدا تغلي معايا طبعا انا بطفي عليها. بس اهم حاجه وهي على النار طبعا مش بنسيبها، بنفضل نقلب فيها لغايه ما تبدا تغلي وتطلع معانا بالقوام ده. انا بجيب بقى البايركس بتاعي وابدا بقى اصب طبقه الكاستر معانا، وهنزل بقى طبقه الكاستر واوزعها بالشكل ده على طبقه البسكوت، واسيبها بقى كده على جنب لغايه ما تبرد خالص. تقدري تدخليها على التلاجة او تقدري تسيبيها جنبك كده على الرخامه لغايه ما تجهزي الطبقه اللي بعد كده. هي مش هتاخد وقت وهتبرد معاكي بكل سهوله يعني. هجيب بقى الحله بتاعتي هضيف فيها كده الفراوله، انا مقطعاها انصاف بالشكل ده. ومعايا هنا باكت من جيل الفراولة، وهضيف عليه معلقتين كده من السكر، بس ما تكونش معلقة السكر مليانة قوي يعني، ايه، معلقة عادية. ومعايا هنا نص كوباية من المية. هقلبهم كده كل ده مع بعضه، وبعدين هرفعهم على النار. هفضل اقلب فيها كده لغاية ما تبدأ تغلي. واول بقى ما تدخل كده في الغليان وتبدأ تغلي بطفي عليها تماما، وبكده تكون طبقة الجيلي بالفراولة تكون جاهزة معانا. طب انا طبعا مش هينفع احطها على طبقة الكاستر كده على طول، فانا بعمل ايه؟ بفضيها كده وبدخلها كده التلاجة او الفريزر لغاية ما تطلع معايا بالشكل ده. انا بدخلها الفريزر ما بتاخدش 10 دقايق وبتطلع معايا بالشكل ده عشان اقدر اصبها على طبقة الكاستر. وبكده تكون الحلة بتاعنا جاهز وفي منتهى الجمال. طبعا مش هينفع يتقدم كده، فانا بدخله الفريزر كمان مرة لمدة 10 دقايق لغاية ما تلاقي طبقة الجيلي بتاعنا مسكت معانا وبقت في منتهى الجمال. عايزة اقولك ان في نص ساعة هيكون جاهز معاكي ويطلع معاكي بالجمال والحلاوة دي. حلا سهل جدا وسريع. عايزة اقولك ان الطبقات مع بعضها طعمها في منتهى الجمال بجد. عايزه اقولك ان هي هتطلع معاكي بالجمال والحلاوه دي. ده غير ان الميكس اصلا الطبقات البسكوت مع الكاستر مع طبقه الجيلي بالفراوله خطيره بجد. متاكده انها تعجبكم، ده غير ان الولاد هيفرحوا بها جدا. ان شاء الله تجربيها وتطلع معاكي في منتهى الجمال. وان شاء الله استنى رايك في الكومنتات، واشوفكم على خير في فيديو تاني جاي جديد، واشوفكم على خير باذن الله.